اني منا من جيتكم ومانيش عارف بحيرة تاعك وراي. يا وانا بعت لك جماعة جدك ما جاوش واه. خلاص مجاو. حكت بكري. كاش قصبر واه؟ كاين قصبر. ايه وشحال راكم تبيعوا فيه؟ 60. ايه 60 بزاف يا ولد عمي. سلعة شابة. ايه قالوا لي عندك بحيرة زينة. علاش نقولوا بلي رانا نغرس؟ مانيش عارف. شو نقول لك راني نغرس؟ واحد جا شرا عليا وقال لي. شكون هذا غرس؟ والله ما عرفت كيسموه، كان لابس تريكو احمر. ايه وفي خانه هنا في رقبته. يا لا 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 حقها في ذي الجهة. خرج الهضرة تشري عندي concurrent. اصبر بقى فاهمك، ماشي انا اصبر، انا غلط فيا والله لا غلط، اصبر انا غلط ماشي انا. راح يتفاهموا على السومه راح يخلصوا. واش تو ذا الحس؟ maïs. يا شخصك حتى قنطار ولا زوج. او شكون هذا؟ انا جا مشروع عليا قنطار. حيح انا تكون حاكمه نشري 5 ولا 6 قناطر. شحال ضرب دورها؟ يومين 3 ايام. البلافو 5 ايام. هو انت تخدم معايا؟ حي يا ودي انا بحيري ما سلكتش معاهم. نجي نخدم مع جدك انا هنا. انت فين تغرسو؟ يا ودي غرستها وبعتها وجيت نشري عليك. وراك تغرس؟ شق الجدر 100 مليح. ما يجوش ليكم؟ يا المسيرية تاع عندكم شك. نخدم مع les gendarmes الرباني. انت راني شايفك. لا انا ما ماشي موالف تجي تشري عليا مع l'adjudant. ودي راك غلطه، راك غلطه. ايه انت ماشي ولد موحى البوليس. ماشي انا. الو ماك تسمع فيا واه؟ مانيش شحال داينا على الوالدين كاع. الو شا كاين؟ يا وداك نديبك لا كاع نهج. يا قبصو ما عنده وين يهرب. شحال من راس تاع ماشي بقات؟ اقتلهم كاع. قرص على جدو. نقرص عليه؟ لا نقطع له طرافه ونذبحو ونحرقو الكلب من الكلب. بالك هو يعضك. ما تخافش ما يدير لي والو. هيا دبر راسك. خدم لهم قليل واه. وبالك هو يهرب لك. يا قلت لك قاتلو. يا ضربه نشري السلعة قد السلعة قد. كي نذبحو نجيب لك الجثة. يا صح. سوق الذري على الوالدي كاع.